عليكم، واش حوالكم؟ نتمنى تكونوا لاباس. راح نوجد الخلطة هذيك اللي بعثتها لي بيونيترا معاكم ونرد لكم بالخبر. وجدوا هذه الساعة حتى الغدوه الصباح. استعمال قالك هزي مغرفه مغرفه من الاعشاب هذو وديري معاهم كاس ماء وخليهم يغليو. البنات نضاعف الكمية لاني راح ندير انا وماما، يسمى ندير زوز مغارف وزوز كيسان. ريحتهم ريحه الورد، ريحتهم ريحه تبل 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 تاع بيونيترا. نعتو مع العلم انه بيونيترا راهي pharmacie. اختي درك العناية بالبشره والعناية بالشعر. درك البنات نخلي هذا يبرد شوية، قولوا هيه، ومن بعد نصفيه ونحطه لهنا وغدوه باش نستعمله. كنغلفوا البنات وغدوه نرجع لكم. هنا خليت الخليط نتاعي قعد 24 ساعة ودركا باش راح نصفيه. فيه واحد الريحة تهبل. ودركا نصفيه كيما هكا. ودركا نجيبو القناع هذا الماسك، قولوا هي نديرو. انا درت لهيه زوز مغارف، يسمح حتى منا ندير زوز مغارف هاك، وحده زوز، خاطر ما راح ندير انا وماما زوز مغارف. ونبقاو نضيفو في الماء هذا حتى يتلم لنا شوي. اواه ندير هكا خير هكا ونخلطو. نبقاو نخلطوا البنات بالتيزانه هذيك اللي درناها، نخلطوا بشوية ونزيدو نحركو نخلطوا، اي ما تخافوش راهي ثقال حتى يفضل الكمية الكل. هكا وما زلت نزيد وتبقاو تخلطوا، وكل ما خلطتوا كل ما ثقالت. نزيدوا الكمية اللي بقات لنا، هذا واش بقى لنا، نكملوا نخلطوا. نزيدوا لها شوية من الزيت هذه. هكا كملتها البنات، نخليها تزيد ترتاح واحد 10 دقائق ربع ساعة même pas، ونبلاكيوها على شعري. وهذا هو الفيديو تاع اليوم. ايا سلام. نسيت ما قلت لكمش البنات، كي تبلاكيها في شعرك قولي هي اقعدي بها ساعتين ومن بعد غسلي شعرك.